قالت له: سلام عليك، سلام عليك على كل شيء يمس يديك وكل الطقوس. سلام عليك على كل شيء يمس يديك وكل الطقوس، وكل الظروف نمر بها وتمر عليها وفيها نطوف. إلى كل شيء يصير إليك وشهقة قلب عند اللقاء. وكم يتضوع عند التنائي سلام عليك، سلام بحجم اشتياقي إليك، ورعشة قلب إلى ناظريك، سلام بحجم الهوى والغرام، سلام على لهفة لا تنام.